بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اخ جانا client حط الزيت برشا في ال boîte نتاعو، ولات اصل تزفر. هما نحطوا له 110 centimètres cubes، معناتها gobelet ناقص شوية ولا gobelet، هو حاطط فيها زوز gobelet ات ولا اكثر، عباها في باله معناتها شبع الحكايه، عباها للفم. ترى خدم سكوتير، خلينا نسمعوا الحس. اصل ولات تعمل في الحس les pignons. Accélère, accélère. شوفوا شاهدوا الزيت كيفاش خارج، معناتها الزيت كيش خارج، تفرج كيش خارج من ال boîte، ما خلالهاش نفس بالكل. هذه معناتها غلطة كبيرة ياسر، لازم تنبهوا لها هذه. شوف حتى من الحس ولا فيها حس ال boîte، معناتها les pignons يلزمهم الاكسجين، يلزمهم الحس، يلزم شطر هواء وشطر زيت باش نحافظوا على ال boîte نتاعنا. والسلام.